السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نبداو أول شابتر عندنا بالنسبة للستركتور دو دوني أون سي. هاد الستركتور دو دوني أون سي إن شاء الله غادي نشوفو فيها 4 شابتر. لو بروميير شابتر غنشوفو فيها وهي ليست شيني. ليست شيني كتنقسم لجوج، كاين ليست شيني ليست سامبلومون شيني اللي غنشوفو هاد البارتي هادي، غندير واحد الانتروداكسيون في هاد الفيديو إن شاء الله، وغادي نشوفو لا ليست دوبل شيني. الوغ وغادي نشوفو البيل وغنشوفو شابتر اخرى فيل اكسيتيرا، نشوفو ديغنيير شابتر وهي لي زارب بينير. اول حاجه قبل ما نتطرقوا لا ليست سامبلومون شيني، نعرفوا سي سا ليست نكتبوا ليست ونعرفوا سي سا ليست. الوغ ليست كتنقسم، الا قلنا ليست يعني عندنا 4 شروط، 4 الشروط. الا تطبقوا 4 الشروط كنسميو هذيك ليست. الوغ الشرط الاول وهو اننا نقدروا نديروا واحد الانسيرسيون، كتبوها هنايا انسيرسيون. سي بيان، اول حاجه نقدروا نديروا انسيرسيون. ثاني حاجه نقدروا اننا سوبريميو سي بيان. ثالث حاجه وهي نقدروا نقراو لير لا افيشي اكسيتيرا لير، ولا نديروا موديفي الله اكبر موديفي. سي بيان. يعني الا جينا نشوفو كاين عندنا 4 الشروط. هاد 4 الشروط الا لقيناهم كنقولوا ان هذه ليست. الا جينا نشوفو اشنو قرينا فيهم هاد الشروط، وهي لي طابلو فيهم هاد 4 شروط. لي طابلو يعني ان ليست، يعني ان لي طابلو عباره على اش؟ على ليست. لي طابلو قريناهم. الوغ لي طابلو سي لي طابلو سي ان ليست. علاش ليست؟ لانهم مطبقين فيهم هاد 4 هاد 4 العناصر. صافي. اول حاجه وهي انسيرسيون. سي كوا سا انسيرسيون؟ يعني اننا عندنا واحد لاكاز ميموار، نقدروا اننا نزيدوا واحد الاليمون، واحد العنصر. نقدروا نزيدوا في الديبي، في البدايه، نقدروا نزيدوا في التالي، نقدروا نزيدوا في البوزيسيون، في اي بلاصه بغينا نزيدوا نقدروا نزيدوا واحد الاليمون. هذا هو الانسيرسيون. سي سامبلومون يعني اننا كنزيدوا واحد الاليمون كيتسمى له انسيرسيون. في لي طابلو نقدروا نزيدوا، كيكون عندنا واحد الطابلو كنديكلاريو حنا واحد الطابلو تي، كنديرو اند، كنديرو تي بحال هكا 5، حنا نديكلاريو 5 ديال العناصر وندخلو هاد العناصر. كل عنصر نعطيه، هذا نعطيه 2، هذا 3، 4، 5 اكسيتيرا بحال هكا. سي بيان. دونك دابا عندنا هادو العناصر، نقدروا نديرو انسيرسيون، نقدروا نزيدو عنصر. باش نزيدو العنصر كنديكلاريو طابلو اخر اكسيتيرا وكنزيدو واحد العنصر اخر. صافي. كتكون طويله شويه. بالنسبه لسوبريمي، نقدروا حتى حنا نسوبريمو واحد العنصر، نقدروا نسوبريميو 7 سامبلومون. الا بغينا نسوبريميو 3 كنحاولوا اننا نجيبو 3 بلاصه 4 وعاوتاني 3 بلاصه 5، 3 بلاصه 7 اكسيتيرا حتى يجي للتاسع. نقدروا نسوبريميو. هادشي راه قرينا في لي طابلو. صافي. ونقدروا نقراو ونقدروا اننا نموديفيو، يعني نديرو كرواسون ديكسيتيرا، نموديفيو هاد العناصر اللي عندنا على حساب الترتيب. سي سامبلومون. اشنو الفرق ما بين لا ليست سامبلومون شيني ولي طابلو؟ دابا تكون فراسك دابا حنايا دابا عندنا لي طابلو. علاش حنايا غادي نقراو هاد لا ليست سامبلومون شيني؟ سي سامبلومون اي حاجه كنقراوها يعني كتسهل لنا اللي قبل. اكزومبل، اشنو كنا كنقراو في الانفورماتيك في الاول؟ كنا كنقراو الا بغينا نديرو بونجور، بغينا نافيشيوها، بغينا نافيشي كنديرو برانت في بونجور كتافيشي. دونك حنا بغينا نافيشيوها مليون مره، كنديرو برانت بونجور مليون مره كنكتبوها. دونك خاصنا شي حاجه كتجي كتسهل علينا هادشي. جاو لي بوكل كنديرو فور، كنكتبو فور اي ايكال ان، اي اكبر يساوي 1000 مره، اي بلس بلس، وكنحطو برانت بونجور ونحطو اي بلس بلس دو لي زاكولات. صافي. طاق غير هاد جوج كلمات صافي كيتافيشي لنا 1000 مره. يعني لي بوكل كيسهلوا علينا شحال من حاجه. دونك سي بيان. عندنا لي طابلو باش اننا حنايا نديرو واحد الانسيرسيون. باش اننا حنا نديرو انسيرسيون اش كنديرو؟ باش اننا نزيد واحد العنصر. اكزومبل، حنا عندنا دابا عندنا حنايا لي طابلو هما هاد. صافي. لي طابلو اش ديكلارينا؟ جوج وثلاثة وربعة وخمسة وستة، يعني كيديكلاروو في نفس لا لين متتابعين. في لي طابلو كديكلارا جوج وثلاثة وربعة وخمسة وسبعة. صافي. هادشي في لاكاز ميموار. سي بيان.
دابا حنا بغينا نزيدو واحد العنصر، فين بغينا نزيدو؟ ما بين 4 و 5 ولا ما بين 3 و 2. بغينا نزيدو واحد العنصر ما بين 3 و 2، بغينا نزيدو 5، بغينا نزيدو بحال قلتي 8 بحال هكا، بغينا نزيدوه ما بين 5 و 2. اشنو خاصنا نديرو؟ كنحطو 2 نحطو 3، حنا ما بغينا نزيدو ما بين 3 و 4 صافي، كنديرو 8 كنحطو 8، كنجيبو هاد 4 هادي كنجيبوها بلاصة 5 صافي، يعني كتولي 4 هنايا، وهاد 5 كنجيبوها بلاصة 7 سي بيان، كتجي 5 هنايا عاد كتجي 7 هنايا، ها حنا زدنا. دونك كيكون شحال من عملية هنا، عندنا بزاف د العمليات باش اننا نزيدو واحد العنصر صافي في الديبي في اي بوزيسيون، كيكون بزاف د الخدمة باش اننا نزيدو واحد العنصر، ولا خاصنا عاوتاني نديكلاري واحد طابلو جديد تي ايكال 6 من الديبار عاوتاني، دونك عاد نزيدو واحد العنصر فيه بزاف د الخدمة. دونك حتى سوبريمي، باش نسوبريمي واحد العنصر، دونك حنايا اكزومبل بغينا نسوبريميو حنايا جوج، اش كنديرو؟ هاد جوج كنجيبوها بلاصة 3 وهاد 3 كنجيبوها بلاصة 4 صافي، هاد جوج كنجيبوها بلاصة 3 وكتكون عندنا جوج هنا، وجوج كنجيبوها بلاصة 4 عاوتاني كتكون عندنا جوج هنا كنجيبو بلاصة 5 كنجيبوها حتى كنجيبو جوج في التالي، عادي يمكننا نسوبريميو، خاصنا نجيبو جوج، بغينا نسوبريميو جوج خاصنا نجيبو وحدة في التالي، يعني شحال من عملية؟ 1 2 3 4 4 د العمليات باش نجيبوها في التالي عاد نسوبريميو، يعني فيها خدمة بزاف صافي. بالنسبة لي غو موديفي سي سامبلومون كتكون عادية. دونك سوبريمي و انسيرسيون، هاد جوج عمليات هادو كيكونوا معقدين بالنسبة لي طابلو، داكشي علاش جات لا ليست فيني سامبل. لا ليست فيني سامبل سي سامبلومون كتسهل علينا هاد العملية، وعندها بعض الاضافات احسن من هادو. اكزومبل، عندنا واحد لاكاز ميموار، عبارة هاد لاكاز ميموار دايرة بحال هكا، هادي هي لاكاز ميموار سميها، نقسموها بحال هكا، هادي هي لاكاز ميموار اللي عندنا في البيسي سي بيان. الوغ عندنا هاد البارتي عامرة، هاد 4 لي كاز عامرين هنايا، عندنا هاد جوج لي كاز هادو عامرين هنايا اكزومبل، وعندنا هاد جوج كاز هادو عامرين بحال هكا في هادي وعندنا هنايا نقولو حتى هنايا عامرين هنايا صافي، هادي في لاكاز ميموار هادي صافي، يعني هادو عامرين. عندنا هاد البارتيات لي خاويين، نتا ديكلاريتي هاد لو طابلو هادو، ديكلاريتيهاش هادو، ديكلاريتي جوج وثلاثة وأربعة وخمسة، ديكلاريتي واحد طابلو فيه 5 د العناصر. دونك عندنا واخا عندنا هنايا عندنا 5 د العناصر خاويين، هاهما 5 د العناصر خاويين ميمكنش يتحطوا هنايا، علاش؟ لانهم لي طابلو خاصو يكونوا متتابعين، خاصو يكونوا في صف واحد، يعني انه ميمكنش اننا نحطو هنايا نجيو نحطو جوج وثلاثة وأربعة وخمسة وسبعة، امبوسيبل. دونك امبوسيبل تحطو هنايا في لي طابلو امبوسيبل تحطو هنا، خاصو يكونوا في صف واحد، نقدروا نحطوهم هنا وي جوج ثلاثة أربعة خمسة، نخزنوهم هنايا لأنهم لا ميم لاني صافي في نفس السطر صافي سيري. أما هنا ما يمكنش. أما بالنسبة لاريشي نقدروا نحطوهم هنايا، فاش ما بغيت في لاكاز ميموار كنتحكم نحطوهم سي بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان، حيت غندخلو اكزاكتومون لاريشي تفهموا كيفاش اننا نقدروا نحطوا اي بلاصه، نقدروا نحطوا بالنسبه للشي اي بلاصه بغينا في لاكاديمي نقدروا نحطوها ما كاينش مشكل يعني. اما بالنسبه لي طابلو كيكونوا متابعين، لادريس كتكون متابعه. دونك هنايا عندنا بالنسبه هادي لادريس ديالها بحال قلنا 100، هادي اللي من بعدا كتكون 104، لان كيكون عندنا كما كنقولوا كيكون عندنا اش كيقولها بايت، كيكون 4 بايت ما بين كاز وكاز، كتكون 4 بايت صافي، كيكون متابع 4 نزيدو 4 اخرى، يعني لادريس ديال هذا هي 108، نزيدو 4 اخرى هي 112، نزيدو 4 اخرى هي 116 صافي. دونك كنزيدو ب4 كيكونوا متابعين سي بيان. اما بالنسبه للشيني ماشي ضروري انه يكونوا متابعين ب4 لي بايت، نو يقدر يكون هنايا في الشيني في لاكاز الاولى نقدروا نحطوها 106 بحال هكا، وفي لاكاز اللي تابعها اخرى تكون 1000 صافي. يعني ان ماشي ضروري انه يكونوا متابعين، ماشي ضروري يكونوا في كرواسون بحال هكا ب4 لي بايت بحال لي طابلو صافي. الوغ دابا غندخلو شفنا الفرق ما بين لي طابلو ولا ليست شيني سامبلومون. دابا نشوفو كيفاش كتكتب هاد لا ليست شيني. الوغ نحيو هادشي ونشوفو كيف كتكتب هاد لا ليست شيني هادي.
الوغ سي بيان. الوغ لا ليست شيني الا جينا نشوفو هنايا، لا ليست شيني كتكون من جوج حاجات، كاينه الليست وكاين الاليمون. سي بيان، غنعتبرو هادي هي الليست، نديرو لها بهذا الشكل هذا، نرسموها بحال هذا الشكل. هادي هي الليست، هادي هي الليست. اش الدور ديال هاد الليست هادي؟ كتحدد لنا ثلاثه الحوايج، كتحدد لنا الديبي، البدايه ديال هاد لا ليست هادي، والفان والنهايه ديالها، وشحال عندنا من اليمون، شحال عندنا من عنصر. سي بيان، هادي عباره على ليست، كتسمى ليست. ليست هاي. اما ليست سامبلومون شيني وهي هادي كامله، دونك هذا عباره على اليمون، هذا كيتسمى اليمون. هذا عباره على اليمون، كيكون مقاسم لجوج حاجات. صافي. الوغ هذا كيتسمى اليمون، هذا اليمون، هذا كيتسمى كاملو اليمون. صافي. هاد لاكاز الاولى كنحطو فيها ما يسمى باش الفالور، بالقيمه اللي بغينا نخزنو، بغينا نخزنو سبعه، بغينا نخزنو بغينا نخزنو جمله، بغينا نخزنو اي حاجه، هنايا كيتسمى الفالور. فالور نعطيوها الفالور، واحد القيمه اللي بغينا نخزنو في هاد لاكاز هادي. هنا كيكون سويفون، سويفون. سي بيان. اش الدور ديال هاد السويفون اللي تزاد لنا؟ هاد السويفون كيكون فيه لادريس ديال لو فاريابل اللي بيه. باش كنعرفو حنايا راه اللي تابعها راه كاينه واحد الاليمون اخر تابعها بهاد السويفون هادي. دونك كيكون عندنا واحد الاليمون اخر، نعاودو نرسموه باش تفهمو مزيان. الوغ خصكم تعاودو الفيديو جوج مرات ثلاثه اكسيتيرا باش تفهمو. هذا اليمون اخر كيكون متصل ما بين. سي بيان. الوغ باش تفهمو مزيان، الوغ نرسموها، نزيدو واحد لاكاس اخرى، هاد كارثه. صافي. نديرو هنا 5 2 4 اكسيتيرا عناصر، وهنايا لادريس، هنا لي زادريس كيتحطو هنايا لي زادريس. صافي. هادي كتكون، هاد الاولى كتكون مربوطه في هادي، في هاد الاولى هذا كنسميوه دوبي، نسميوه الدوبي. صافي. هنا نسميوه الفان. الفان كيكون مربوط ما بين هاد اخر وحده، الفان. وهنا كيكون ما يسمى بالطاي، بلا طاي شحال عندنا؟ طاي ايكال شحال هنا؟ طاي شحال عندنا؟ 1 2 3، يعني شحال عندنا من الاليمون؟ 3. هذه هي لا ليست، كتكون من 3 حاجات، من الديبي كيحدد لنا الديبي وكيحدد لنا الفان، لان هذه ضروري باش نعرفوا حنا لا ليست، باش نعرفوا الديبي د لا ليست، خاصنا نعرفوا الديبي د لا ليست، هي اللي مهم باش كنعرفوا بهاد لا ليست. كتعطينا الديبي، كتحدد لنا الديبي، دونك من الديبي كنقدروا نجبدوا اللي تابعها واللي تابعها اكسيتيرا باستعمال سويفون لادريس ديال لادريس اخرى. كيفاش هادشي اللي غادي نشرحو دابا. الوغ شوف معايا، هذه هي لاكاز ميموار عندنا في البيسي باش نفهمو مزيان، هكا تفهم مزيان. هذه هي لاكاز ميموار. الوغ قسموها بحال هكا. قلنا من الخصائص ديال لا ليست شيني، الفرق ما بينها ما بين الطابلو، ما كيكونوش متابعين. في لو طابلو راه كتكون هنا لو فاريابل وراه هذا وراه هذا، امبوسيبل تلقاه هنا وتلقاه هنا. لا، لاكاز ميموار خاص يكونوا مرتبين. هنا لا، ما خاصوش يكونوا مرتبين، ماشي ما خاصوش يكونوا مرتبين، على حساب يقدروا يكونوا مرتبين، يقدروا ما يكونوش، اللي شويه. دونك هذه هي الاليمون الاول، نعتبروه هذا هو الاليمون. صافي. هو هذا 5. صافي. هنا نديرو لادريس، هنا نديرو 100، هذا سميتو 100، هذا 104 108 104 زائد 108 وي 112، زيد لها 4 116، زيد لها 4 122، زيد لها 4 104 زائد 2 26، زيد لها 4 130، زيد لها 4 134، زيد لها 4 138، زيد لها 4 142، زيد لها 4 146، زيد لها 4 105. كما كنشوفوا هادو هما لي زادريس ديال هاد لي كاز هادو. صافي. سي بيان. اشنو قلنا هذا هو الاليمون الاول، هذا عباره على اليمون، هذه هي لا ليست شيني، هذا هو عباره على اليمون. هنا كتكون 5، هنا كتكون لادريس، هنا كتكون داخله لادريس ديال داك اللي تابعو. دونك حنا نقولوا داك اللي تابعو حطيناه هنا، داك الجواب هو هذا. صافي. شحال حطينا هنايا؟ حطينا 2.
هنا اش كيكون هاد لادريس هاد 122 كتكون هنا 122. باش كنعرفو حنا راه هذا هو اللي تابعو بهاد لادريس. دونك عندنا هنايا 5 عندنا 122. دونك 122 كنقلبو عليها طق ها هي 2 ها هي 1. داكشي علاش رسمناها بهذا الشكل بسيط، اما في الواقع كتكون بحال هكا صافي. دونك حنا نزيدو ال التالي ديال لادريس، وهذا هو الاليمون التالي كاع 4. وهنا كيكون هنا شنو كيكون لادريس ديال 4 هي 146 صافي. 146 سي بيان. الوغ كيما كنشوفو باش اننا نعرفو شكون اللي تابع هاد الاليمون تابع اليمون اخر باش بلادريس 122 كنشوف 122 ها هو اللي تابع هو 2 كاين 5 وراها 2. دونك هنايا 5 وراها 2 وراها 4 باش عرفناها بهاد السويبون. هذا كيتسمى لو سويبون. لو سويبون هنا كيكون لادريس ديال هذا صافي، وهذا كيكون لادريس ديال 4. واخر واحد اش كيكون لادريس ديالاش كيكون مديكلاري فيها نول صافي. اخر واحد كيكون فيه نول، اخر واحد لانه ما مربوط بحتى حاجه، كيكون مربوط بالنول. سي بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان.